ألف مبروك لبنات لبنان، قلتوا الدرجة الأولى بالعنوسية. لما أقول عوانس معاش تنجرحوا ومعاش تنجرح مشاعركن. شايفة حالك عشو مدام demoiselle؟ خلص اللي تجوزت انطمت، تتعبط تتعمشق باللي ببعله وتقعد. خلي حبيبتي التيك توك ينفعك، وخلي سناب شات تعملي حالك كلبة على السناب شات، خليها يانا وصلك لوين؟ وصلك يا ست demoiselle إلى تاخدي لقب أفضل عانسة بالشرق الأوسط. اللي بعد بتقلي الخاص ممنوع، خاص مطيرة من عندي. شايفة حالك إذا بدوش يحكيكي على الخاص وين بده يحكيكي يا حبيب؟ ما ممكن من الخاص تتجوزي. بس ها اللي عاملين لي إياه هيك وشاقلينه بدك توطيه مدام demoiselle، بدك توطيه. ما يجيكي عريس ما بدي، وها بيقرب عمة امي، وها بيقرب عمة بيي، وها بيشتغل ونصب عها، وها ما عجبني، وها شعرها قرعة، وها صباطه كبير، وها مقمط بالسرير، وها بهيم، وها مش دارس، وها مش موظف، وها مش عامل. هلا بيجي مما اجا بتتعبطي هيك المدام تفوت تنام، تتعبطي فيه وبتشنجليه، لانه رح توصلوا لزمان بيك يا عانس هو رح يقدم له المهر، يقدم له البيت لحتى يقش. لانه اذا بيك ما ساعد العريس بهذه الاوقات الحاليه، قاعدة عند بيك كل العمر حبيبتي، كل العمر قاعدة عند بيك، تجليله، تكنسيله، وتربي ولاد اخواتك. اللي بدك تلبسي مجوهرات، ما عادش في مجوهرات علامة، تعلم العصاية عكبتك، فيش مجوهرات، تطلعي هيك من البيت تحطي عليكي لقحة شحاطة اصبع وبتروحي عند بيت جوزك، تنرقعي بيتك قبرك. وكل بنت عانس عم تحضرنا على ال live، بتروحي يا عانس بتقولي لبيك بابي اللي بابي، هيك رح تكبري حبيبتي ورح تشيلي له البيبي من تحت بيك. اقعدي حبيبتي تحضر لك معاه انت من لما كان بابي ليصير يعمل تحته بيبي. الشاب اللبناني اجد ربه مغرب بكل انحاء العالم كرمال يأمنك يا مكدومة، كرمال يأمنك. بيشتغل 7 سنين برا ليش يعمل لك عرس بالبير؟ 7 سنين بده يشتغل برا يعمل لك عرس لتطعمي العالم جاتو من عند اخر محلات الموضة، لحتى فستان يكون شحوط وموصل على اخر المفرق. اي شاب بيطلع قدامك بالطريق ابتسمه. اي حدا قال لك عطيني رقمك تعطيه التليفون، ما تعطيهوش الرقم. مش ضروري ياخد رقمك، ياخد تليفونك. اي واحد بيقول لك وين قاعد، قولي له قاعد بحي ماضي بناية فلان الطابق السابع غرفة كذا، اعمل كذا كذا كذا، بيس كله كرجي له اياه. خلي العالم كلها عندها اخبار، تعرف انت وين ما تفوسي قاعدة، تقعدي بالتربة تقشك. فهمتي ولا ما فهمتش؟ لازم تكوني فهمتي. الام اللي عندها بنت عانس ما عليه حجة، عندي الموضوع، تركي بنتك بهذه الفترة خليها تظهر، تركيها تظهر، تشوف وجه الله اللي هي عم تظهر تشوفه. بركي يا حجي بعين الله، أنا عارف تصبيرتك صعبة وعارف الله معاك بإذن الله، ما تخافي، ليكي الله كريم يا حجي. بنتك عانس في كتير عوانس، كل لبنان 85% حجي، فوتي على القواعد عشان ما يقولوش عبد الله طلع النسب من عنده. هيك اهاليكم بضل قاعدين بخراءهم، انتم بس قاعدين بخراءهم عم بيشوفوا دبلة قلبهم فيكم. ولاغي الماسنجر، لاغي الماسنجر مين كاينة؟ بنت بطوطة من كاينة، لاغي الماسنجر داخل جريكة. أنا لاغي الماسنجر، منين بتتجوزي؟ نان شومينة؟ نان بدي ينزل لك العريس؟ نان بابا نويل بدي ينزل لك إياه؟ نان. نشجع على الزواج من أكثر من حرمة، كل واحد يطرق وحدة، اثنين، ثلاثة، أربعة، بتسكتي ولا كلمة، اللي بتغار تغار عند بيها ترجع، يلا.